It's that time of the year غادي تسمعي الاهداف الكبيره، بغيت نشري G-Wagon، بغيت نشري Rolex، بغيت ما عرفت شنو ندير. What's up, Chi Fam? This is your host Naj, and welcome back to ChiCast. Bien sûr، هو فين ما طلعتي دابا، هبطتي في انستغرام وهذا، غادي تلقاي بلا كلشي كيهضر على الاهداف وعلى ال vision board وعلى الحوايج اللي باغي نديرهم، new me، new year، whatever. انا بغيتك تفكري في واحد ال perspective واحدة اخرى. ماشي ضروري عام جديد، سيمانه جديده، نهار جديد، بلاصة جديدة باش نقدر انايا نتبدل. La discipline تقدر تكون عندك في وسط العام، تقدر تكون عندك دابا. دابا تفرجتي في هذا الفيديو، قررتي انك غادي تبدلي. ماشي ضروري تسني عام جديد باش ديري اهداف غير واضحة واهداف كبيرة بزاف وفي الاخر تحبطي. حاجة اللي ما كرهتش كلشي يعرف ان ماشي ضروري نربطوا اهدافنا بالبدايات. Psychologie، الانسان كيتموتيفا مع البدايات، ولكن كتبقى une motivation او لا motivation اللي جاية من motion، هي واحد ال feeling اللي كيمشي وكيجي، وانتم عارفين يقدر يجيك مع 3 الصباح وفاش تفيق تولي فيك العكز ديال الدنيا والدين. كنشوفها بلا الا كان عندك واحد الجول، واحد الحاجة بغيتي ديريها، ديريها دابا ولا ما ديريهاش. ما تسنايش حتى الاخر ديال العام باش تبداي حيت كلشي بدا. ما تسنايش تجي شي حاجة من برا تبدل لك تفكيرك ولا تنوضك من العكز ديالك ولا شي حاجة باش ديريها. It's never gonna be the right time and now or never. ديما كنقولها، الا ما كنتيش طاح لك الحاجة في راسك وانتي ب les moyens du bord اللي عندك دابا، بالمعرفة اللي عندك دابا، ما عمرك غادي ديريها. غادي نعطيك فكرة صغيره، مثال صغير عليا انا. نهار اللي بغيت نبدا البودكاست كانت من اصعب les décisions اللي غادي نديرهم. علاش؟ حيت كنت خايفة من judgment، كنت خايفة انني نمشي نصور ونصور qualité ما زويناش، كنت خايفة ما نجيش في الكاميرا مزيان، بزاف ديال الحوايج. ما عمري بديت. عامين وانا كنفكر فيها، من 2020 وانا كنفكر ندير بودكاست، حتى النهار اللي قلت it، خاصني دابا نوض نبدا بداكشي اللي عندي. باش كتلاحي في البحر ديك الساعة كتعرفي تعومي. ماكشي شي واحد كيتعلم السباحة وعمرو دخل يا اما في piscine يا اما في بحر، كيتعلمها غير هكذا؟ ما يمكنش. ضروري خاصك ال practice باش تعلمي الحاجه، باش تقنيها. ديما ديري في بالك بلا، اولا دير في بالك بلا حتى شي واحد في هذه الحياة ما تزاد كيعرف كلشي. كنا كنتعلموا. اي واحد شفتيه واعر في شي حاجه، عارف يتعلم وداز بزاف ديال les étapes. ما تسناش راس العام باش يديرها، ما تسناش الاخر الشهر، ما تسناش الاول السيمانة نهار الاثنين باش يدير داك الريجيم اللي باغي يديرو هذه عامين. Donc الحاجة اللي غادي نقول لك، خليك من ال vision boards. هو صراحة شي حاجة زوينة هو تشوفي وتاتراكتي وتيماجيني وبزاف ديال الحوايج، mais ما تخليهش ياثر عليك الا ما حققتيش هذوك ال goals اللي قلتي غادي ديريهم، حيت tout simplement انت اللي كتقرري. يا اما دابا غتشوفي هذا الفيديو غادي تنوضي وغادي ديري داكشي اللي خصك ديريه، يا اما غتفرجي في هذا الفيديو غادي دوزي وتفرجي فيديو وحده، دوز عليك العام والاخر انت جالسة في بلاصتك مازال ما بدلتي حتى شي حاجه. It's time، it's now or never. ما باغاش ندير لكم la motivation الخاويه، ولكن it's true. شي حاجة دزت منها انايا، نهار كنت خايفة من ال judgment الناس، نهار كنت خايفة من ان ال matériel اللي عندي is not enough، نهار كنت خايفة بان فاش غادي ندير بودكاست يضحكوا عليا صحابي، فاش كنت خايفة ندير هادي وهادي وهادي، ما عمري درت شي حاجه. كنت كنقول تنجمع الفلوس، تنشري setup واعر، تندير équipe، تندير تندير تندير. نهار اللي تلاحيت في هادشي وقعوا لي بلانات، وقعوا لي حوايج خايبين، وقعوا لي des trucs techniques اللي مرضوني، ورفض بزاف من بزاف ديال les guests، من بزاف ديال les collabs، من بزاف ديال هادي، ولكن انا باقا هنا حيت واحد النهار خديت ال décision، وذاك النهار ما كانش نهار اثنين وما كانش راس العام، كان random day، كان day بحال هكا. قلت نجلاء، الا ما درتيش دابا هادشي اللي كتبغي، فوقاش غادي ديريه؟ Donc هادشي اللي غنقول لكم. It's a small video، خفيف بزاف، quick reminder على انك الا بغيتي ديري الحاجة غادي ديريها اليوم ولا ما ديريهاش كاع. التطبيق هو اللي غادي يخليك تقني ديك الحاجه، التطبيق هو اللي غادي يخلي ديك الحاجة تولي عندك. شنو ما كان الهدف اللي عندك، غير بداي. غادي تجيك هاد الهضرة بحال الاشهارات، بداي بداي. انا كنقولها لك، انا اكثر وحده كنت خايفة من judgment، انا اكثر وحده كنت خايفة ن fail، انني نفشل وانني ما نوصلش داكشي اللي بغيت. ها انا باقا كندير فهادشي اللي بغيت، ونهار على نهار كنصقل الموهبة ديالي، ونهار على نهار ما كنتدهشرش حدا الكاميرا، ونهار على نهار ونهار على نهار. Donc vas-y، ديري داكشي، سواء كان ال body، سواء كان اللغه، سواء كان تمشي شي بلاد جديده، سواء اللي كان، ديريه، ديرو. It's now or never. ما كرهتش نشد كاع الناس اللي كنعرفهم في حياتي ونقول لهم اجيو تعرفوا بالله هذاك الناس اللي كنهضر على الناس اللي كيخافوا من ال judgment ديال الناس، نوريهم à quel point ils sont débiles، parce que انا كنت débile، كنت stupide فاش كنت كنفكر في هاد ال perspective ديال الناس شنو غادي يقولوا عليا. كنت stupide. ما يمكنش نزيد ولو دقيقة وحده في شنو كيفكروا عليا فيا الناس ولا شنو كيظنوا عليا. Them all، I don't care. Since انا كندير شي حاجة زوينه، since انا كن try راسي. I don't care. بغيتي تبداي content، بزاف البنات كيكونوا عندي في انستغرام بغاو يبداو content، بغيتي تبدايه ولكن خايفة من صحابك to judge you، يعني cringe. Okay، كلهم هادو اللي تعرفوا دابا واللي عندهم des fans كانوا cringe في واحد ال période، donc حتى انت راه تقدري تكوني cringe، تقدري تكون داكشي اللي كديري، تقدري تكون whatever، ولكن مع الوقت غادي تسقلي وغادي تولي عندك داكشي اللي بغيتي. ديروا challenge مع راسكم هذا العام البنات، كنعرفكم بليات بال vision board، ما ديروش vision board هذا العام، ما ديروش، just don't do it. عندك افكار، عندك des goals، خاصك A B C D غتوصلي له. ما كاينش شي جول صعيب في هذه الحياه، كاين خطه stratégique، c'est tout. خليك من ال vision board، خليك من Pinterest، Canva، whatever whatever، ديري actual work، دير actual work. هادشي اللي غادي نقول لكم. ما كرهتش غادي نديرو انا وياكم واحد challenge، كتبوا لي ال goals ديالكم او الاهداف ديالكم في les commentaires ورجعوا من مورا عام وشوفوا واش حققتوهم. Let's do that. انا غادي نجاوبكم وحتى انا غنبارطاجي معكم ال goals ديالي الا كانت شي حاجة بيناتنا en commun. ما تنساوش تلايكيو هاد la vidéo وتشريوها مع صحابكم اللي مهووسين بال vision board وبالبدايات ديال الاعوام باش يلا كيبداو ال goals ديالهم. Love you. ما تنساوش always compartiendo amor. Bye.